سبع سبع يا عم الحاج. بقول لك ايه يا عم قرموطي، انا محتاج اعمل تشطيبات متكامله للشقه الجديده بتاعتي يا عم الحاج، يعني سباكه ومحاره ونقاشه وكهرباء، بس مش عارف ابدا منين، والفلوس اللي معايا مش هتكفي. معلش يابا احنا بنتكلم، عندك شركة الأردنية VIP للتشطيبات والديكور، دول متخصصين في كل حاجة وعندهم خبرة كبيرة في السباكة والمحارة والنقاشة والكهرباء، وباقات التشطيب بتبدأ من أول 3000، ومتاح عندهم تشطيب بالقسط على 36 شهر بدون فوايد وبمقدم 30% فقط. يا سلام يا عم الحاج، طيب وبيشتغلوا كويس؟ طبعا عندهم فريق محترف وبيستخدموا احدث الاساليب والخامات، وبيضمنوا لك شغل عالي الجوده وكمان التزام بالميعاد، مفيش تاخير ولا مشاكل، وكمان بيشتغلوا بخامات رقم 1 بس، ده غير انهم بعد كل ده اقل سعر في مصر. معلش احنا بنتكلم. لا ده انت تقول لو سلوهم ازاي بقى. العنوان المريوطية هرم، شارع العروبة، عمارة 4. للتواصل والاستفسار كلمهم على الأرقام التالية. ومعلش احنا بنتكلم، أرمط بيمسي.